يلزم ياخذ ربي. فين بوها؟ انا بها نسمع فيك يا مسيو قبطان. حتى حد ما عنده الحق باش يتكلم. الكلمة لبنت عمي هي قالتها وعودتها، ما تحب تاخذ غير ولاد عرشها. وانت فيك courage، علاش ماكش في القومية خير من اللي هنا في الميزيرية؟ مانيش في القومية، حاجة سهلة. مانيش في القومية على خاطر ما نعرفش نغسل الجميلات ونشيط صوابة الفسيان، وفي الحقيقة ما نرضاش نخون أهلي وبلادي. Ah, tu fais le malin. Approche un peu par ici. لازم نوقفوا على حد. Au nom du peuple français, jugement. Le tribunal militaire permanent de Tunis, siégeant en audience publique, a rendu la décision suivante. À toutes les questions, il a été répondu oui. En conséquence, le sujet tunisien pour rébellion, violence. مرحبا، شرفنا البركة فيك. شنو، لاباس؟ حد تو لاباس. ما تبعكم حد؟ لا، ما جينا كان عملنا دوره، عرفنا اللي ما يتبع فينا حتى حد. طيب، مالا هاي الاوامر. ما يخفاكمش يا جماعه، تكون الوقت ضيق للرجوع ليك وما نجمش نقعد بحذاكم ياسر، وعليه كلامي باش يكون بغاية الاختصار. اليوم يا رجال جاء الوقت باش نبداو المقاومة الفعالة. يامركم باش تكونوا الفرق، باش تطلعوا للجبال، باش تضربوا ضرباتكم القاضية، باش ترفعوا السلاح في وجه العدو وما تسلموه إلا يوم النصر النهائي، يوم الاستقلال. فكرتوش في السلاح؟ ماك تعرف هنا التراب العسكري، الصوت على ظهورنا أكثر من غيرنا، القومية والعساسة والأذناب ما ترقدش. السلاح موجود في صفاقس، كمية متوسطة، لكن باش تكون هي الكمية الأولى والأخيرة. بالتالي اعتمدوا على أنفسكم، فكوا سلاح العدو، اصنعوا البارود بيديكم، اعملوا اللي تحبوا، المهم الثورة يلزمها تتواصل. الرجال موجودة، والذل اللي عانيناه سنين لازم يوفى يا سي موسى. شقولكم يا رجال؟ شكون نعينوه قائد المقاومين في جهتنا؟ قائد المقاومين في جهتنا، نظن ما فماش خير من مصباح. مصباح؟ مصباح الجربوعي؟ اي، نجم نعملوا عليه. وطني. عندنا ما نقولوا فيه، رجل عليه الكلام. طيب، مالا اتصلوا بيه، شوفوا مدى الاستعداد نتاعو، فهموه الصعوبات اللي باش تعرض لها والاخطار اللي ربما يلقاها في المقاومه. اذا كان لقيتوا منه الاستعداد الكامل كلفوه، وعلى الله الاتكال. وقلت لكم كون السلاح في صفاقس، هو كيفاش تتم الرحلة لجيبان. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلامة خالي حامد، هاي تفضل اقعد اقعد. الاخت السعيدة، تفضل يا ولد عمي. تفضل، عنك كل خير. حصانك جراي، خلطت على البراد الاول. بارك الله فيكم. ايش بيك يا مصباح؟ شي مريض؟ باين عليك بردان. اللي في قلب النار ما يبردش يا حامد. ايه، وش تحكي؟ يضر فيك عندك ما تقول. اسمع يا مصباح، ما نطولوهاش وهي قصيرة. الثورة شعلت في تونس، والجهات كلها طلعت اولادها للجبل، وما بقينا كان احنا في الجهة. تحبش تعاوننا وتساهم في ثورة بلادك؟ كيفاش نعاونكم يا ولد عمي؟ الجماعة معاملين عليك وبعثوني باش نشاورك. تحبش تكون قائد المقاومين هنا في منطقتنا؟ قائد المقاومين؟ وسلاح وين يا حامد؟ السلاح في صفاقس، تمشي تجيبه وتسلح الرجال اللي باش نحطوهم على ذمتك، وهكا ترفع راس جهة. اه ولد عمي، تو طفت ناري ونقد نغسل عاري. قل لي كيفاش خليني نسافر. استنى مصباح، واش يا العار اللي باش تغسله؟ عاري يا ولد عمي حملت سنين وانا صابر، وكي جا الوقت باش نطلع الجبل لازم نغسله ونقتل الخاين علي القومي اللي حرمني من الربح بنت عمي وفكها مني بالقوة. انت غلط يا مصباح، الثورة ما نحبوش تدخل فيها الاغراض الشخصية، ما نحبوكش تهز السلاح باسم الشعب وبذل من الحزب وتطلع للجبل باش تلقى فرصة وتقتل غريمك. لا يا مصباح، ثورتنا نحبوها تكون نظيفة. الله غالب يا حامد، كلامك سر بيناتنا، نموت وما يخرجش من صدري، برا شوف غيري. استنى استنى خالي حامد، يا اخي مشك المرة قال لنا الكيلاني اللي القومي يعدوا لوطننا ولحزبنا. اي نعم. اي عاد كان خالك طلع لي القومي، اش عليه؟ ماله الا خاين. خاين يا ولدي، لكن ما نحبش مصباح يطلع للجبل وقلبه مليان بهالفكرة هذه. فكر يا مصباح وقيس بين مصلحتك ومصلحة بلادك. قلبي فيه النار يا حامد، لكن معك حق، لو كان مش استعمار راني ما تنهدتش. تقدوا تعملوا عليا وربي يوفق ان شاء الله. بارك الله فيك يا مصباح، نعرفك راجل والراجل يفهم. هيا توا اسمع، باش تمشي لصفاقس وتتصل بسي عبد السلام في سوق السباغين، وهو اللي باش يعطيك السلاح وباش نعطيك الامارة اللي باش يعرفك بها وتعرفه. يا خالي حامد، مصباح جاء، مصباح جاء، مصباح جاء. حامد، مصباح جاء، مش مصباح الزم. اهلا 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 بكم. الحمد لله، جبت لكم امبارح الاولاد. هاو السلاح جبت لكم، لاباس عايش، لاباس الحمد لله، عايش لاباس لاباس. هاو السلاح جبت لكم، وربي ان شاء الله يوفقنا ان شاء الله جميعا. يا سيدي احمد، لاباس؟ يعيشك، الحمد لله. لاباس؟ الحمد لله. جبت سلاح؟ اه، في دي الاولاد فرحانين بيه. اي صحيح، ما تعبتش في الثنية؟ اه، تعب لابد منه، كل شيء تعدل. عامل شربة حليب، ها. بارك الله فيك. يا مصطفى، قول لاولادي جوا، هبطوا هبطوا. هاي يا اولاد، هاي يوسف، خلي حامد عيط لكم يوسف. هاي اسمعوني تو. مصباح ما نعرفوه الكل، راجل شجاع ومخلص لوطنه، وتوا بعثوا الحزب باش يكون قايدكم في الجهة هذه. ما علينا كان نتعاونوا معاه ونتحدوا بكلنا ونطيعوه بالشيء اللي يقوله لنا. وتوا جبت مصحف القرآن معايا، ما علينا كان نحلفوا كلنا يمين الثورة. قبل القسم هاي انت صالح، من اليوم باش تكون انت الواسطة بيننا وبين المقاومين في الجبل، وان شاء الله بعد مدة يزيدوا يخلطوا عليكم جماعة آخرين نضموا معاكم في صفوف. بسم الله. بسم الله العظيم. بسم الله العظيم. نقسم بالله العظيم. نقسم بالله العظيم. وبالقرآن العزيز. وبالقرآن العزيز. اللي نخدم بلادي ثورة بلادي بنية وخلاص. اللي نخدم بلادي وثورة بلادي بنية وخلاص. ونسيل دمي في سبيل الله والوطن. ونسيل دمي في سبيل الله والوطن. بارك الله فيكم، ربي ينصر تونس وينصر الوطن. طيب عمار، مبروك. عبد الله، محمد، العلمي، منصور، شعبان، طالب، حبيب، علي، علي، كم. نشكركم لانضمامكم لثورتنا. نقدر فيكم هالاندفاع والاخلاص لبلادكم. الكلام سهل، لكن اللي عنده قيمة هو مواجهة العدو ومصارعته. يلزم من ضعفنا نكونوا قوة. الصعوبات والأتعاب اللي باش تلقوها راهي كبيرة، يلزمها صبر وثبات، واللي ما يراش في نفس استعداد يتخلى بدون ما نلوم عليه. بارك الله فيكم. هذا ما كان ينتظر فيه الحزب منكم. وتوا ما علينا الا نبدا التدريب، وربي يوفق وينصرنا. اجري، ترك روحك، خبي روحك منيح، خذ عليه السلاح، العدو ما يرحمش. صحيت هكاك يا صالح، اجبد ديري، صحيت، انفتح، خبي روحك منيح، ارفع المقرون لفوق، ارفعها، ديري. انا بقى في جرت انت صالح، انت علي يا حبيب معاه. صحيت وهكاك، اي هكاك يا رجال. اهلا بعم نصر، واش احوالك؟ لاباس عليك؟ دراري لاباس؟ لاباس. هيا تفضل اقعد، هيا اقعد اقعد. في نعم والحمد لله. والله لاباس يا عم. لكن لاباس. واش هي الاخبار؟ والله صار جبت الاخبار بك. تفضل. اقرا لي. بلاغ من الديوان السياسي يطالب الحزب من كافة المقاومين الشروع في عمليات الهجوم ونصب الكمائن ضد قوات الاستعمار. نصر سلم لي على جماعة في البلاد وقول لهم ما عندهم كان رجال، وان شاء الله ما نخيبوش ظنهم، وتوا في الامان. هاي في الامان. هاي تفضلوا، هيا هيا هيا. وفيها كمال العلا والهمم. يعيشك يعيشك، ما تقتلنيش، راني بن عمك يعيشك، والله ما عندي حتى شيء معاه، ما عندي حتى شيء، ما عندي حتى شيء، يعيشك يعيشك ما تقتلنيش يعيشك، ما عندي حتى شيء، بجاه ربي بجاه ربي بجاه ربي، راني بن عمك راني بن عمك. قل لي، تعرفش نحن قديش؟ انتم بحال 12 15. احنا 400. سمعت؟ 400. احنا 400. سمعت؟ 400. احنا قديش؟ انتم 15 20. قلت لك 400. احنا قديش؟ 400 400 400. هيا يا جماعة، عبوا الموتى في الجيب. اطلع. تو تجم تروح وتقول لسيدك الفسيان قال لك قايد الثوار بلاد بلادنا ولازم تخرجوا منها. يلا. مبروك. صب l'essence في جيب الاخرى وشعل فيها النار. يا سالم يا سالم، هات بدون l'essence هات. فرنسيس ولا عرفت ولا فرنسيس؟ لا لا لا، ما نظنش ما نظنش. Mon capitaine, mon capitaine. Regardez, mon capitaine, il nous a entendu une embuscade, mon capitaine, je vous assure. Allez, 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 dégagez, dégagez. Ils sont 400, mon capitaine, 400, je vous assure, mon capitaine. Tais-toi, toi. Nom de Dieu, nom de Dieu. Eddie, faites décharger les morts et suivez-moi. Mabrouk, occupe-toi d'eux. Allez, suis-moi, toi. Il faut absolument frapper un grand coup et capturer ce Mosba pour ne pas perdre la face devant la population et que ça serve de leçon à ceux qui voudront l'imiter. La rébellion doit être décapitée avant qu'elle ne prenne de l'ampleur. Et avant que la situation ne devienne incontrôlable. Absolument, il faut donc agir vite et bien. D'après mes indicateurs, le Cheikh Youssef et le Spahi Yahya, Mosba et ses hommes, se trouvent au Djebel Touzan. C'est leur base de départ habituelle. Combien sont-ils? Juste une quinzaine. Mais ils sont plus efficaces qu'un bataillon, mon capitaine. Et leur armement? C'est surtout des armes individuelles, toutes récupérées pendant la dernière guerre mondiale. Il faut en finir une fois pour toutes. Eddie, donnez-moi la carte régionale. Bon, donnez les ordres. Demain, à la première heure, il faudra encercler le Djebel Touzan. Il me faut Mosbah mort ou vif, mais il me le faut. خبر مصباح باللي جبل توزان باش تسركل والخبر جاب الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان ماشي يسركل والخبر جاب الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يسركل والخبر جاب الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يسركل والخبر جابوا الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يتسركل والخبر جابوا الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يتسركل والخبر جابوا الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يتسركل والخبر جابوا الحنش. خبر مصباح بالجبل توزان باش يتسركل والخبر جابوا الحنش. خالي حامد قال لك راهم اليوم باش يسركلوك والخبر جابوا لنا الحنش. الحنش؟ ما الخبر صحيح. هيا يا جماعة لموا سلاحكم ونقصوا جبل رناش. كل حد في نظري، ما تضربوش كمشيت. انت برا على اليمين وانت اطلع للركوبه. هذا رقيق. عمار برا على اليسار، وانتم مركزوا ورايا. Angle 60. اسمع مصباح، اسمع. رد بالك يا خالد، رد بالك، ما تتكلمش، لازم خدعة. من هو انت؟ انا الحنش يا مصباح. الحنشة؟ ما لقيتش ماشي يا خويا، ونهارك يطلع. ربي معك يا مصباح. اسمع، اخرج انت وجماعتك من جهتي وخلصها ربي. هيا لموا سلاحكم من غير حس. عمار خذوه مجروح، خذ سلاح انت. كما قلت لكم الملكة في جبل رناش من غير حس، سمعتوا؟ هيا. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الشيخ يحيى، صباح الخير. أركزي، من وانت؟ ناي نايم صباح، ما عرفتنيش؟ صباح ما عرفتكش؟ نعم، مصباح الجربوع، يا خاين يا غدار، بعت العسكر وماتوا بالرتاتة، وتو جيت باش ننتقم منك ونجعلك عبر عن امثالك. إيه. هيا الولاد، ما تضيعوش الوقت، اخذتوا على الجماعة في الجبل. ناي وصالح قاعدين في البلاد عند العشاء باش تعرضوا لصباح يوسف. وتوا ردوا بالكم على رواحكم. عمار، هاتك ثمانية وخذ متروز، ما تقليش في كرتوش. اتكلوا على الله. يوسف احبس. Perro Arremada, Perro Arremada. Entendez-vous? Perrault, je vous écoute. Passez-moi le colonel Molo. Vous avez le colonel. Mon colonel, mes respects. Je vous écoute. Je suis bloqué à Bir Kamboud. L'armée tunisienne nous oppose une grande résistance. Envoyez renfort. Merci, terminé. Tenez bon, nous arrivons. فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد للظلم أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر.